السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ إن شاء الله مبسوطين. الله يسعد لي صباحكم مساكم بكل خير ويعطيكم الصحة والعافية ويرزقكم الخير الواسع الكتير. قولوا آمين لكم ولنا إن شاء الله يا رب. هلا رجعت لكم بحلقة جديدة وطبخة جديدة وشغلة فظيعة كنت تحبوها وطير عليكم فيها. خبز أصلي من أوزبكستان، يعني من آسيا الوسطى. خبز كتير طيب مشهور، فأنا حسألكم إياه أرجيكم إياه شلون بيصير. كتير سهل مثل ما شايفين، وحاط لكم هدول بالترتيب مشان ما تنسوه أبدا. وعندكم الميزان مثل ما قلت لكم، هون حنشتغل بالميازين. الخبز بده ميزان، فهدول حوالي 600 جرام طلعوا طحين. شايفين شلون؟ مع هون بدنا 65% مي فاتره، بدكم تحسبوها. هلا 600 انتم احسبوها 3 كاسات وزنوهم شوفوا قديش بدكم. 65% مي فاتره. شايفين شلون؟ مع هون شو بدكم؟ بدكم 3 معالق كبيره حليب جاف، ومعلقتين كبار خميره، ومعلقتين كبار زيت زيتون، زيت نباتي اللي بدكم اياه. عرفت شلون؟ هلا معلقه كبيره سكر ومعلقه ونص صغار ملح. شايفين شلون؟ فهلا هدول بنخلطهم مع بعضهم وبنتم عم نعجنها حوالي 8 دقائق حتى تصير مطاطيه مثل ما معتادين عليها، وبنغطيها بعد ما نبخها بشويه زيت مشان ترتفع. العجينه انتفخت، هلا بحطها على سطح هون فيها زيت، بقلبها على بعضها مثل ما بتعرفوا. شايفين شلون؟ هلا بقسمها، هي 3 كاسات مثل ما قلت لكم، فبقسمها 3 شقف. بدي استخدم شقفه واحده منها، والشقف الثانيات بخبيهم لامتى ما بدي اياهم بالبراد. بغطيهم طبعا لحوالي شيء اسبوع اسبوعين بتموا، هدول بيقدروا يعني تاخذوها تستخدموها. هلا شقفه واحده باخذها انا، فكمان بنساويه مدور وبنحط ايدينا بالزيت لحتى يكبر بدون طحين مثل ما شايفين. بعدين بجيب صحن فيه مي، هلا بايدي بالمي اصابع ايدي، وشوف شو بساوي، بكبس عليه هيك وبساوي خطوط طواليه، تمعبي ايدي بالمي وبفوت عليه هيك خطوط. هلا هذا بغطيه مكان دافئ لحتى يرتفع قبل ما احطه بالفرن على 450 فرنهايت، يعني حوالي 210 او 20 مئويه. شايفين شلون بيطلع حلو؟ رشيناه بزيت، هي حبات سمسم، هلا بحطه بالفرن على 450 على حجر بيتزا لحوالي 13 او 14 دقيقه. انتبهوا عليه الله يرضى عليكم. خبز من خبزات اسيا الوسطى، واحلى منه ريحه بتاخذ عال. شايفين ما احلى منظره؟ وبتاخذوا انتم تعملوا الديزاين اللي بدكم اياه بالطول بالعرض، اللي هو شو ما بدكم، مستطيلات مربعات دائرات، يعني هندسه شو ما بده. ان شاء الله جربوا بيتكم يعجبكم. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اذا عندكم سؤال بعتوا لي على اليوتيوب.